تنتبهون عليه يا باباتي. اليوم اشرح التعجب القياسي الغير مباشر. التعجب القياسي الغير مباشر، سبق وان اخذنا التعجب القياسي المباشر، له صيغتان: ما افعله وافعل به. التعجب القياسي الغير مباشر ايضا له صيغتان: صيغه ما افعله وافعل به. بالنسبه للتعجب القياسي الغير مباشر اعطيك 5 شروط. اذا لقيت واحد من الشروط الخمسه، اذا توفر احد الشروط التاليه. الشرط الاول تنتبهون عليه: الفعل المنفي، عكس الشروط اللي اخذناها بالتعجب القياسي المباشر. ناخذ مثال: لا يهمل الطالب واجبه. يقول لك تعجب من الفعل لا يهمل. شو تقول له بالامتحان؟ بما ان الفعل منفي اذا نتعجب منه تعجب قياسي غير مباشر. تنتبه على الطريقه. ناتي بما التعجبيه. منين تجيبها؟ تجيبها من عندك، تطلعها من جيبك. ثم ناتي بفعل مساعد على وزن افعل يناسب معنى الجمله. بعد ناتي بأن المصدريه اذا كان الفعل مضارع، يعني تباوع لي على هذا الفعل. اذا مضارع نجيب أن المصدريه، وهاي أن المصدريه التقاء ساكنين ما يكتب بالامتحان الوزاري، تكتبها هيجي الا اذا تذكرها. هاي لا الواقعه بين الناصب والمنصوب اخذناها بالنفي. ناتي بأن المصدريه ثم تنزل الجمله نفسها. هاي صيغه ما افعله. صيغه افعل به باوع: احسن بأن لا يهمل الطالب واجبه. اعيد الطريقه: ناتي بما التعجبيه، ثم ناتي بفعل مساعد يناسب معنى الجمله، ثم ناتي بأن المصدريه اذا كان الفعل ماضي، وما المصدريه اذا كان الفعل ماضي، ثم تنزل الجمله نفسها ولا ننسى علامه التعجب. الحاله الثانيه الفعل المبني للمجهول. تتذكرون قلت لكم اني بالتعجب القياسي المباشر الفعل المبني للمعلوم الحرف الاول ما عليه ضمه، الفعل المبني للمجهول عليه ضمه. راح تقول استاذ بالامتحان الوزاري يخلون ضمه. اي نعم يخلون ضمه. عرفت جاني جابوا لك اياها بالامتحان الوزاري. نجي نحل. ناتي بما التعجبيه ثم ناتي بفعل مساعد يناسب معنى الجملة على وزن أفعل، ثم نأتي بما المصدرية. ليه جبنا ما المصدرية؟ لأن عرف ماضي، فشو تصير؟ ما أحسن ما عرفت جاني، أحسن بما عرفت جاني. الحالة الثالثة الفعل الغير ثلاثي. شنو المقصود بالفعل الغير ثلاثي؟ الذي يتكون من 4 حروف فصاعدا. يتكون من 4 حروف فصاعدا. نجي نباوع على هذا المثال: يدحرج العامل الصخرة. نأتي بما التعجبية فعل مساعد يناسب معنى الجملة. أن المصدرية لأن الفعل مضارع. شو تصير؟ ما أحسن أن يدحرج العامل الصخرة، أحسن بأن يدحرج العامل الصخرة. تنتبهون علي يا بابا. الحالة الثالثة يصير نتعجب بها بالمصدر المؤول والمصدر الصريح. المصدر المؤول باللغة العربية أن والفعل المضارع، ما المصدرية والفعل الماضي. يعني الحالة الثالثة ممكن تتعجب منها بالمصدر المؤول والمصدر الصريح. الحالة الأولى والثانية إلا بالمصدر المؤول. وهاي التسميات يعني بالامتحان يقول لك تعجب بالفعل المساعد، يقصد التعجب القياسي الغير مباشر. يقول لك تعجب بالفعل المساعد، أيضا تعجب بالواسطة، تعجب بالمصدر المؤول، تعجب بالمصدر الصريح. كل هاي تسميات للتعجب القياسي الغير مباشر. باوع عليه: ما أحسن دحرجة العامل الصخرة، أحسن بدحرجة العامل الصخرة. يعني هاي يصير بالمصدر المؤول والمصدر الصريح. فنعيد: الفعل المنفي والفعل المبني للمجهول والفعل الغير ثلاثي. الطريقة: نأتي بما التعجبية ثم نأتي بفعل مساعد يناسب معنى الجملة على وزن أفعل، ثم نأتي بأن المصدرية إذا كان الفعل مضارع، وما المصدرية إذا كان الفعل ماضي، ثم تنزل الجملة نفسها. الحالة الرابعة الفعل الناقص. عكس هناك كان عندنا الفعل التام، هنا الفعل الناقص. كانت جو بديعا. باوع للحل: ما أحسن ما كانت جو بديعا. ليه جبت ما؟ لأن الفعل ماضي. أحسن بما كانت جو بديعا. الحالة الرابعة أيضا يصير بالمصدر المؤول والمصدر الصريح. أقدر أقول ما أحسن
كون الجو بديعا وأحسن بكون الجو بديعا. أقدر بالمصدر المؤول والمصدر الصريح. الحالة الخامسة تنتبهون عليه، إذا كان دال على وزن أفعل فعلاء أي يدل على لون أو عيب أو حلي، أجيب لك خضر الزرع. تقدر بالمصدر المؤول والمصدر الصريح. ما أحسن ما خضر الزرع أحسن بما خضر الزرع. ما أحسن خضرة الزرع أحسن بخضرة الزرع. صار عندنا 5 حالات تنتبهون عليه: الفعل المنفي، الفعل المبني للمجهول، الفعل الغير ثلاثي، الفعل الناقص. إذا كان الفعل على وزن أفعل فعلاء يدل على لون أو عيب أو حلي، تنتبهون عليه. الحالة الأولى والثانية نقدر بالمصدر المؤول، الثالثة والرابعة والخامسة بالمصدر المؤول والمصدر الصريح. عندي بعض الملاحظات تنتبهون عليه. الملاحظة الأولى: الأفعال ذني وين ما تشوفوها، نعمة وبئس وحبذا ولا حبذا وعسى، لا يمكن أن نتعجب منها. ليش لا يمكن أن نتعجب منها؟ لأنها أفعال جامدة. شنو يعني أفعال جامدة؟ ما تتصرف، ما نقدر نطلع من عندها مضارع وأمر. بعد تنتبهون عليه الملاحظة الثانية: الأفعال مات، غرق، هلك، فني، عمي، لا يمكن التعجب منها لأنها غير قابلة للتفاوت. شنو غير قابلة للتفاوت؟ يعني لا يمكن أن نشتق منها اسم تفضيل على وزن أفعل. يعني 2 عميان تقدر تقول هذا أعمى من هذا، 2 ماتوا تقدر تقول هذا أموت من هذا. تنتبه عليها باباتي. الملاحظة اللي بعدها: فصح العرب. إذا تنتبهون على فصح مستوفي للشروط السبعة. الفعل المستوفي للشروط السبعة تنتبهون عليه، علمتكم نتعجب منه تعجب قياسي مباشر. انتبه عليه ايش راح اقول. الفعل المستوفي للشروط السبعة يجوز ان نتعجب منه تعجب قياسي مباشر او تعجب قياسي غير مباشر، بالمصدر المؤول والمصدر الصريح، بالفعل الماضي والفعل المضارع، كما في المثال التالي. تنتبهون عليه: فصح العرب مستوفي للشروط السبعة. شلون راح اتعجب منه؟ ما افصح العرب، افصح بالعرب. احد الطلاب حله هيك يطق صح: ما احسن ما فصح العرب احسن بما فصح العرب. طالب اخر سواء فعل مضارع يعطيك صح بالامتحان الوزاري: ما احسن ان يفصح العرب احسن بان يفصح العرب. الاخر حله بالمصدر الصريح: ما احسن فصاحة العرب احسن بفصاحة العرب. اذا الفعل المستوفي للشروط السبعة يجوز ان نتعجب منه تعجب قياسي مباشر وغير مباشر، بالمصدر المؤول والمصدر الصريح، بالفعل الماضي والفعل المضارع. أما الفعل الذي نتعجب منه تعجب قياسي غير مباشر لا يمكن أن نتعجب منه تعجب قياسي شنو بابا؟ مباشر. يعني الغير مباشر إلا مباشر، والمباشر يصير بالمباشر ويصير غير مباشر. وتنتبه عليه التعجب له عيدك يا القياسي الغير مباشر. نتعجب من الأفعال التي يتوفر فيها أحد الشروط التالية: الفعل المنفي، الفعل المبني للمجهول، الفعل الغير ثلاثي، الفعل الناقص، الفعل بعد اللي على وزن أفعل فعلاء يدل على لون أو عيب أو حلي. أكو أفعال عندنا جامدة مثل نعمة وبئس وحبذا ولا حبذا وكذلك، ذني لا يمكن أن نتعجب منها. ليش؟ لأنها أفعال جامدة. وهنالك أفعال لا يمكن أن نتعجب منها لأنها أفعال غير قابلة للتفاوت، مثل مات، غرق، هلك، فني، عمي. بعد الفعل المستوفي للشروط السبعة يجوز أن نتعجب منه تعجب قياسي مباشر وتعجب قياسي غير مباشر، بالفعل الماضي بالفعل المضارع، مصدر مؤول صريح. بس الغير مباشر إلا غير مباشر. وتنتبهون عليه باباتي. وإلى هنا تنتهي هذه الحلقة، على أمل اللقاء بكم في حلقات جديدة. وفي الختام يسرني أن أتقدم أنا الأستاذ ماهر الخسرجي بالشكر إلى الإعلامي المتميز أمير الأسدي، والمونتاج الذي قام به الأستاذ المبدع حسن عبد الكاظم مدرس الفيزياء في إعدادية الكاظمية. وكذلك يسرني أن أتقدم بالشكر إلى مدير القناة الطالب حسن أحمد، وإلى
الأستاذ عصام المشهداني مدرس الرياضيات، المدرس الموجه في التلفزيون التربوي، لإتاحته الفرصة لنا في التصوير في قاعته. أطلب طلب من طلبتي الأعزاء، أي طالب يجيب لي 100 باللغة العربية ياخذ من عندي هدية تليفون آيفون، هدية من عندي اللي يجيب لي 100، وأنا العنوان موجود وكلام شرف أعطيه. أي طالب يجيب لي 100 باللغة العربية ياخذ من عندي هاتف آيفون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.